معايا؟ هنا يلا. ايوه هنا. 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 ايوه هنا. كده الهام. حلو قوي ممكن. هو ايدك يا زيزو راحت شمال يا زيزو. ما تقول يا عم جدا. ممكن تطلع قدام شويه كده؟ ايوه بس. هنا بقى. ده حضرتك. ايوه هنا اهو. تعالى هنا. عبد الله ولا انت عبد الله؟ مين ده؟ See where he's coming.